الله. اذا الحمد لله، التبرعات ديالكم ايها الافاضل، جزاكم الله خير. صراحة يعني المغاربة دائما يعني كيجسدوا التلاحم والتآزر والتعاون في الحزات، فالله يجازيكم بخير، الله يتقبل منكم. محمله بالسلع، وهذه الشاحنة الثانية باذن الله تعالى. مازال الخير الحمد لله قادم، تابعونا باذن الله. غنطلقوا بعد قليل من اجل غنمشيو للمكان ديال البؤره الاصلية اللي فيها عدد كبير ديال الضحايا وعدد كبير ديال الناس اللي توفاو وعدد كبير ديال الناس اللي تشردوا. فالله يجازيكم بخير، دعواتكم معنا باش نفكوا العزلة على هاد الاخوان ديالنا. باب التبرعات راه مفتوح، طلبات راه كثيرة جدا، راه ما تصوروش حجم الضرر اللي تصابوا به هذوك الناس. يعني كثير من الامور ما كتوصلناش، لكن حنا كنتابعوا المسائل وكيوصلونا من الدواوير اللي حنا كنعرفوهم. راه الله المستعان، يعني الوضع راه كارثي بكل المقاييس. نسال الله تعالى ان يلطف بنا. فالحمد لله على كل حال، الحمد لله.